نشتري عسل. هذا الطريق الى العسل. وصلنا ابو العسل، هذا اللي يبيع عسل، هذا اللي يبيع عسل. شوف ماكو لا رقيب ولا اكو احد، على الثقة، على الثقة يبيعون، ماكو لا كاميرات ولا اكو احد يبيع ولا. يا الله نشوف ايش عنده. هذا العسل يقول القلاص ب40، اذا 5 ب35، واذا بيع هذا البيع 37. زين نشوف ايش عنده. هذا عسل ابيض، هذا واحد. هاي يقول يا سنة هذا مال ربيع، مال الربيع. زين هذا شنو؟ هذا هم مال ربيع بس بيكه. زين هذا زين، هذا شنو؟ هذا هاي واحد. هذا ناخذ هذا السائل، اكو سائل واكو جامد. هذا الجامد هاي 2. دقيقة، هذا شنو؟ هذا نهاية الصيف. شوف هذا نهاية الصيف، يقول سينا سما نهاية الصيف. هذا شنو؟ هاخذ 3 يعني على 40، 120 كرونة. هاي 1، هاي 2. هاي شوف لنا واحد لاخ. هذا شنو؟ نفس الشي. هاي 3، هذين 2. ويقول لك اذا ما عندك kontant ادفع على هذا ال MobilePay، يعني عن طريق الموبيل. واحد ابيض وهذين 2. ايش قد يصيرن؟ 140، 120، 40 في 3 120. فشو نسوي؟ نذب على الثقة، نذب هاي 100، هاي نذبها 100 هنا، هاي 100 هنا نذبها، هاي 100 وال20، هاي نطلع على 20، 20 هنا 20، شنو؟ هاي 20، هاي 20 نحط ريال هنا. هاي مالتي، حطينا الفلوس هنا واخذهن على الثقة وروح. شوفوا هاي 1، الله 2، هاي 3. سدها الهاي. يقول لك حطه دائما بالثلاجة بمكان بارد اذا اشتريته هواية. يلا في امان الله. والله يلا هاي وقعت من عندي، خلنا نقول شلون ابيض. يلا في امان الله. شوف المكان على الثقة، لا اكو احد ولا هاي. هو هذا صاحب البيت هذا، لا اكو احد ولا محود ولا هذا، هيك على الثقة. شوف حتى لا كاميرا ولا كل شيء. يلا هاي ثقة المجتمع واحد بالله، ثقافة مجتمع. هاي الدنمارك. في امان الله اخوان. شوف الوز. شوف الوز. هسه.